السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني أن نلتقي مجددا زملاء وزميلات الكرام، نتابع في سلسلة About Medically Compromised Patient in Dental Clinic. كنا بدأنا الحقيقة في المحاضرة الماضية الحديث عن الأمراض القلبية وتحدثنا عن Ischemic Heart Diseases أو أمراض نقص التروية. اليوم إن شاء الله نتابع لنحكي عن اضطرابات نظم القلب أو Cardiac Arrhythmias، واللي بتشكل أيضا طائفة واسعة من المرضى اللي بيزورونا في العيادة. كثيرا ما تأتيني استشارات من الزملاء عن مرضى بشكل خاص الرجفان الأذيني، فخلونا نحكي إن شاء الله اليوم عن هاي الأمراض، عن هاي الطائفة من المرضى وكيفية التعامل معهم. خلونا نبدأ. بداية بدي وجه شكر لكل الزملاء والزميلات من خلال التواصل والتعليقات الإيجابية. بدي أكد حاجتي لدعمكم من خلال الضغط على زر اللايك، من خلال الاشتراك، ومن خلال مشاركة المحاضرة على أكبر عدد من الزملاء لدعم الفائدة. في بداية الأمر الكاردياك أريثميا أو اضطرابات نظم القلب هي الحقيقة عبارة عن اختلافات تطرأ على دقات القلب وعلى نظم نقل الإشارة الكهربائية في عضلة القلب، وبالتالي بسبب هذا الاختلال بيتم تأثر أو بيحصل تأثير على تنظيم انقباض عضلة القلب وانبساطها بشكل منسجم مع حجرات القلب الأذينان والبطينان. طبيعة الحال اضطرابات النظم هي قد تكون إما تسرع في دقات القلب، قد تكون على شكل تباطؤ تاكيكارديا براديكارديا، قد يكون على شكل عدم انتظام في دقات القلب، أو قد يكون مجرد شعور بالخفقان. اضطراب نظم القلب هو من الاضطرابات الشائعة تقريبا خاصة مع تقدم العمر، لكن بنشوفها أيضا مع الشباب. قد تعزى على تناول بعض الأدوية، ويشيع بشكل خاص بعد 60 من العمر. قد يكون بسبب تأثيرات جانبية لبعض الأدوية، أو بسبب بعض الأمراض القلبية الوعائية، ممكن بسبب الهايبوكسيا، ممكن بسبب أمراض المناعة الذاتية، ممكن في بعض الأحيان بسبب اضطرابات في التوازن الشوارد داخل الجسم. بالنسبة لتصنيف اضطرابات نظم القلب، اضطرابات نظم القلب الحقيقة طائفة واسعة من الأمراض. رح نشوف كتير من التصنيفات، إما اعتمادا على المعدل الضربات سواء تاكيكارديا أو براديكارديا، أو بحسب الشكل الموجة نورو كومبلكس أو وايت كومبلكس، بحسب المصدر فوق بطينية أو عند الاتصال الأذيني البطيني أو بطينية. قد تصنيف يتبع الميكانيزم، سواء أنه كانت الاضطراب النظمي يحصل إما بشكل عفوي أو بشكل مثار. أيضا من خلال علاقة بالQRS كنا نحن تناولنا الموجة على تخطيط القلب، وحكينا عن الموجة وكيفية تشخيص الاحتشاء من خلال غياب أو تطاول القطعة ST. هون نحن بالنسبة لاضطراب النظم القلب مثل ما شفنا الBQRS تراتب أو تراتبية هذه الموجات بتؤدي أو بتدل على دلالات مختلفة من حيث التصنيف، إما الفيرست ديجري أو السيكند ديجري أو الثيرد ديجري بالنسبة للحصار الأذيني البطيني. فنميز بين الحصار الأذيني البطيني الأتريال فنتريكولار first degree والsecond degree والthird degree. التصنيف الأكثر شيوعاً اللي ممكن نحن يكون أسهل لنا بالتعرف لطائفة الأمراض هو التصنيف اللي بيتبع الأوريجين أو مصدر الاضطراب النظمي. فحنميز الحقيقة بين إما أن تكون عندنا اضطرابات في العقد الجيبية، فحنميز سواء عندي تباطؤ نظم جيبي أو تسرع في النظم الجيبي ساينس براديكارديا ساينس تاكيكارديا، أو أنه يكون ساينس أريثميا بشكل عام، يعني اضطراب نظمي غير محدد. وبنميز أيضا اضطرابات على مستوى تشكل النبضة الأذينية في المستوى الأذيني، أو نسميها اضطرابات النظم الأذينية. هون نحن بنميز بين معقدات أذينية مبكرة، أو أنه يكون عندي تسرع أذيني، أو يكون عندي رفرفة أذينية، أو يكون عندي رجفان أذيني. وهي نحن بندعوها بالسوبرا فنتريكولار. بالنسبة للمستوى البطيني، اضطرابات المستوى البطيني حنشوف المعقدات البطينية المبكرة، حنشوف تسرع على مستوى البطين، حنشوف الجفان البطيني، وحنشوف الفنتريكولار أزيستول أو عدم انقباض البطين. أيضا هناك اضطرابات ممكن الحقيقة نحن نعزيها أو نحطها ضمن الاضطرابات الفوق البطينية، مثل الحصار بأنواعه،
بدرجاته والتوقف النظمي الجيبي. مهم نحن كأطباء أسنان نعرف هذا الجدول ونفهمه كويس، لأنه ممكن يدلنا إلى حد ما في حال بيشنت ما كان واعي لطبيعة الاضطراب النظمي أو اللا نظمي اللي موجود أمامنا. بشكل عام حنشوف نحن أنه مع الساينس تاكيكارديا بيكون معدل ضربات القلب فوق 100، مع الساينس براديكارديا حنشوفه تحت 60. على مستوى الفوق البطيني التاكيكارديا هون رح نلاقيها أنه بتوصل لقيم كبيرة جدا من 140 ل 240 تقريبا. على مستوى الأذيني بالنسبة فقط لموضوع الرجفان الأذيني حنشوفها بين 160 و 180. بالنسبة للتسرع على مستوى البطيني حنشوف أنه القيم بتكون بين 120 و 200، وبالحصار القلبي بتوصل ل 20 إلى 40. خلونا نتعرف على بعض مختلف هاي الاضطرابات النظمية، بعض الانعكاسات السريرية لها لحتى نفهم مدى خطورتها في العيان. احنا بالنسبة لاضطرابات النظم الجيبية سواء تاكيكارديا أو البراديكارديا رح مثل ما قلنا ممكن يكون في عندي مجرد أريثميا، يعني اضطراب نظمي. هون هذا بنشوفه كتير عند الشباب وبيعتبر طبيعي، وبنشوف إنه معدل ضربات القلب بيزيد مع الشهيق وبيقل مع الزفير. فنحن بالنسبة للمرضى الشباب نقدر نعتبر اضطرابات النظم اللي هي تكون متعاكسة بالشهيق والزفير نعتبرها أمر طبيعي. بالنسبة للساينس تاكيكارديا نحن بس لنوضح الاضطرابات على مستوى العقد الجيبية وعلى مستوى فوق البطين نسميهم اضطرابات فوق بطينية أو سوبرا فنتريكولار. بالنسبة للساينس تاكيكارديا، الساينس تاكيكارديا هون معدل ضربات القلب بيكون فوق 100 مثل ما قلنا. الاي سي جي بيعطينا مظهر طبيعي، ممكن الحقيقة يصل معدل الضربات إلى 180. النوعية هي من تسرع النظم الجيبي تعتبر فيزيولوجية، بنشوفها مع التمرين، بنشوفها أثناء الإجهاد، بنشوفها أحيانا أثناء الخوف مع انخفاض الضغط، في حالات نقص الأكسجين، وأيضا مع بعض الأدوية كالأتروبين والأدرينالين وغيرها. فبدنا ننتبه أنه كمان هي تعتبر ظاهرة طبيعية. بالنسبة للساينس براديكارديا أو بطء القلب الجيبي فهون نحن بيكون عندي معدل ضربات القلب تقريبا أقل من 60. كمان على الإي سي جي بيكون المظهر طبيعي، ما بيكون في عندي اضطرابات نظمية فقط تباطؤ. نشوفه عند الشباب عند اليافعين، وبيكون له دور خاصة بنشوفه مع الناس اللي بيفقدوا سوائل كتير أو أثناء يكون في عندي إقياء، أو مثلا في حالات الخوف الإغماء، في بعض الأحيان في بعض حالات الأورام، وأيضا في حالات الانفكشنز مع الجرام نيجاتيفز بكتيريا. نقدر نقول أنه بالنسبة للاضطرابات على مستوى الساينس نحن في معظمها هي طبيعية أو أن مرضية ترتبط بأمراض أخرى، فما بتكون في ريثميا بالمعنى الطبي للكلمة، لكن بيكون في عندي على الإي سي جي بقصد، لكن بيكون في عندي إما تسرع فيزيولوجي أو بطء بسبب مرضي. بالنسبة للرفرفة الأذينية أو الاتريال فلاتر فهون نحن بيكون عندي معدل نظم سريع على مستوى الأذينين بيصل لأرقام ضخمة، ممكن يصل ل 250 وأكثر على الدقيقة. تعتبر حالة نادرة في مع الأشخاص السليمين، عادة ما تتواجد مع الصدمات الرئوية ومع تضيقات الصمام. atrial fibrillation أو الرجفان الأذيني، الحالة الأولى هي الرفرفة الأذينية، الحالة الثانية الرجفان الأذيني، وهي حالة شائعة ويعتبر شائع بشكل خاص عند الشباب. هون معدل الانقباضات الأذينية بصل إلى 600 على الدقيقة، وهدول المرضى عادة بيكونوا محطوطين على الوارفرين، فبدنا ننتبه معهم بشكل خاص لموضوع المميعات. بالنسبة للاتريال تاكيكارديا أو التسرع على المستوى الأذيني فهون نحن عم نحكي عن معدل 150 ل 200 تقريبا ضربة على الدقيقة، تعتبر عرض شائع مع مرضى المرض القلبي الوعائي. طبعا هون التسرع على مستوى الأذيني، هل هناك تسرع ممكن يحصل على المستوى الأذيني البطيني؟ نعم، في متلازمة اسمها وولف باركنسون رايت. هون بيكون عندي القطعة QRS اللي هي على الاي سي جي بتكون طبيعية، بيكون عندي تزايد في معدل ضربات القلب فوق 250 على الدقيقة. بالنسبة للحصار القلبي الهارت بلوك هو أيضا يعتبر سب فنتريكولار أو فوق بطيني، يعتبر اضطراب نظمي فوق بطيني. يكون الدفعات الأذينية البطين دائما عم تحصل بشكل متأخر، وممكن أنه ما يكون في أي دفعات أو إشارات، فبالتالي هذا بيؤدي لحصول الحصار القلبي يحصل تباطؤ مثل ما قلنا بيوصل ل 20 ل 40. على مستوى الفنتريكولار
وهون نحن بنحكي عن اضطرابات أقل شيوعا. ممكن نحن يكون في عندي إما premature complexes. هون بيكون في عندي على الاي سي جي بنشوف انه الموجة كيو ار اس دائما عم تحصل قبل وقتها، بيكون معدل ضربات تقريبا طبيعي، بس بيكون في عندي لا نظميات اريثمياز بتتظاهر بشكل حدوث مبكر لموجة الكيو ار اس. هون نحن عم نحكي عن دائما تحصل مع المرضى اللي عندهم مشاكل في أو اضطرابات في توازن الشوارد. ممكن أيضا نشوفها مع مرضى الكاردياك انفاركشن ومع مرضى الدسامات القلبية. بالنسبة للفنتريكولار تاكيكارديا أو تسرع القلب البطيني، هون نحن عم نحكي عن معدل ضربات تقريبا 100 ل 200 على الدقيقة. بنشوفه مع المرضى القلب الوعائي اللي حكينا عنهم في المحاضرة الماضية، بيترافقوا بشكل خاص مع الديجيتال، وبدنا ننتبه مع هدول المرضى انه ما نعطي الادرينالين. بالنسبة للرجفان البطيني او الفنتريكولار فيبريليشن، هي حالة طبعا مميتة بتؤدي لتوقف القلب عن العمل والوفاة ما لم يتم الإسعاف من خلال إجراءات الإنعاش القلبي الرئوي. بالنسبة للتشخيص، نحن بالنسبة للأريثمياز بشكل عام، الأعراض والعلامات السريرية بتتفاوت الحقيقة. ممكن أحيانا ما يكون في أي أعراض. الأعراض الأكثر شيوعا أنه يكون في عندي إحساس بالخفقان، ممكن إحساس رجفان على مستوى الصدر، ممكن يكون في ألم صدري، ممكن الإحساس بضعف بدوار، ممكن يكون في أحيانا إغماء، ممكن حتى الشعور بقصر التنفس. العلامة الوحيدة اللي ممكن نعتبرها من علامات اضطرابات النظم هي التسرع أكثر من 100 ضربة على الدقيقة أو البطء أقل من 60 ضربة على الدقيقة. التشخيص بشكل أساسي يعتمد على الإي سي جي وأيضا على اختبارات الجهد وغيرها من تقنيات القسطرة الكهربائية وغيرها. بالنسبة للمعالجة، بالنسبة لمعالجات اضطرابات النظم اللا عرضية ما بتحتاج أي معالجة. أما اضطرابات النظم العرضية بتتعالج ممكن من خلال الأدوية، وفي حال يعني ما استجابت ممكن الحقيقة أنه نلجأ للكارديوفيرجن أو تقويم نظم القلب، أو حتى العمليات أخرى مثل الأبليشن أو وضع نواظم الخطى أو البيس ميكرز، وأيضا أحيانا الجراحة. بالنسبة للأدوية المستخدمة مع مرضى اضطرابات النظم، نحن في حال زارنا في العيادة مريض اضطراب نظم القلب وضروري نشوف الأدوية تبعه. رح نشوف إنه نحن الأدوية اللي عادة بياخدوها الكالسيوم شانل بلوكرز، حكينا عنها في المحاضرة الماضية، مثل الكوينيدين، مثل الفلاسينيد والبروبافينون. طبعا مهم جدا نحن خاصة بالنسبة للزمرة الأولى إنه نعرف هاي الطائفة من الأدوية. حكيت في المحاضرة الماضية عن تسببها بفرط تصنع لثوي ممكن يتظاهر في الفم. الأدوية مثل الكوينيدين ممكن تسبب الشعور بجفاف الفم وبالشعور بطعم مر. هاي التظاهرات اللي ممكن الحقيقة المريض يشتكي منها، ونحن ممكن الحقيقة نعزيها لهي الأدوية. المجموعة الثانية اللي ممكن ياخدوها هي البيتا بلوكرز، وحكينا عنها وحكينا عن تعاكسها أو عدم تحبيذ إعطاء المخدر الحاوي على المقبض الوعائي للمرضى اللي بيتعاطوها. أيضا المجموعة الثالثة اللي هي البابارز، مثل الأميدارون اللي هو بسم متواجد باسم الكاردارون، ومثل السوتالول اللي هو عبارة عن البيتا بيس. ممكن في بعض حالات انه المرضى هدول يكونوا عم ياخذوا ديجوكسين او الديجيتال، مثل ما قلنا خاصة مع حالات الفنتريكولار تاكيكارديا، فكمان بدنا ننتبه لهذا الامر لانه كمان له بعض التدخلات مع اللي لازم نعرفها من خلال عملنا. احكي عن تدبير مع هؤلاء المرضى لاحقا. ايضا ممكن المعالجه لهؤلاء المرضى في حال عدم الاستجابه من خلال البيس ميكرز. البيس ميكر هو عباره عن مولد مع بطاريه ليديوم يزرع تحت الجلد في منطقه تحت الترقوه اليسرى، وبيرسل دفعات كهربائيه بيدخل في القلب عبر الوريد تحت الترقوي، وبينحطوا بيكون في له قطبين بينحطوا على قمة البطين الأيمن أو الأذين اليمنى أو في كليهما. وممكن الحقيقة برمجته والتحكم بمعدل النبض والطاقة، وهذه الأشياء كلها من خلال الطبيب. أيضا عندنا هناك الكارديوفيرتر ديفيبريليتورز اللي بتبقى امبلانتبل، بات للنظم تشبه البيس ميكرز، تتبع نفس موضع وطريقة الزرع اللي بنحطها، بتتميز بإمكانية إحداثها صدمة في حال حصول توقف، وأيضا بقدرتها على نظم التسرع وعلى نظم البطء على مستوى البطين. في حال حصول أي نظم بطيني مهدد للحياة فورا بيقوم بعمل صدمة أوتوماتيكية وبتؤدي لإنقاذ حياة المريض. ممكن أيضا العلاج من خلال الأبليشن بخلال تقنية الRCA،
هون نحن بيكون في عندنا مثل طاقة كهربائية بتعمل قطع لدارة العودة بالنسبة للإشارات الكهربائية للقلب. تستخدم بشكل خاص لمعالجة التسرعات الأذينية والرفرفات على مستوى الإتريال. هن عبارة عن قطعتين، بنحط قطعة على صدر المريض على يساره عن منطقة ذروة القلب، والأخرى بتنحط على الجانب الأيمن تحت الترقوة. طبعا هاي بنستخدمها بشكل إسعافي وأكيد كلنا شفناها. بشكل عام الحقيقة مهم جدا تواجد جهاز الصدمات الكهربائي الأوتوماتيكي أو AEDS للتعامل مع حالات توقف القلب. رح أنا أحكي له وأفرد لها محاضرة خاصة إن شاء الله. بعد ما مررنا بسريعا على تصنيف ومعالجة وتشخيص مرضى اضطرابات النظم القلبية، خلونا نحكي عن الجانب الأهم واللي هو التدبير السني لهؤلاء المرضى. بالنسبة لهؤلاء المرضى بدنا نحكي عن مجموعة من الأمور. كنا حكينا في المحاضرة الثانية من هاي السلسلة عن البروتوكول ABCDE يلي من خلاله نحن نقدر نحدد بالضبط شو الأشياء اللي بنركز عليها مع أي بيشنت بيزورنا. قبل ما أبدأ في عملية الكلام عن هاي النقاط بدي أحكي عن نقطة مهمة بالنسبة لمجموعات الخطورة لمرضى اضطرابات النظم. نحن الآن حكينا عن التصانيف المختلفة في مطلع المحاضرة. طيب من هاي الأمراض شو المجموعات اللي تعتبر خطرة أو غير خطرة أو خطرة بشكل متوسط؟ المجموعة عالية الخطورة بالنسبة لهؤلاء المرضى طبعا بحسب جمعية أطباء القلب الأمريكية، المجموعة عالية الخطورة هم المرضى اللي عندهم atrial ventricular block من الدرجة الثالثة، أو المرضى اللي عندهم ريثميا ventricular مترافقة مع مرض قلبي، أو المرضى اللي عندهم أي اضطرابات نظم سوبرا ventricular حكينا عنها اللي هي مستوى الأذين والجيب مع معدل بطيني غير مسيطر عليه. هدول ما لازم نعمل لهم أي معالجة سنية لا سيلكتيف ولا إمرجنسي. بالنسبة للمجموعة متوسطة الخطورة هم المرضى اللي عندهم موجات كيو مرضية غير طبيعية على التخطيط القلب الكهربائي ECG. لازم نكون نحن صرنا عارفين نقرأ الموجات على المخطط القلب الكهربائي، ولو البيشنت جاب لنا لازم نعرف من خلال الموجات درجة أو المشكلة وين في مع مرضى اضطرابات النظم في أي موجة بالضبط. هاي الأمور لازم صرنا نعرفها. المجموعات منخفضة الخطورة هم المرضى اللي عندهم مثلا تضخم بطين أيسر، عندهم اضطرابات في ECG لكن في القطاع ST، اضطرابات وليس غياب مشان نحن نميز عن مرضى الانفاركشن. أيضا المرضى اللي عندهم حصار على مستوى الليفت برانش، هذول المرضى ممكن إن احنا نجري معهم معالجات السنية. بشكل عام معالجات الأسنان تعتبر نسبة خطورة منخفضة مع مرضى القلب بشكل عام، بس بدنا ناخذ احتياطاتنا مثل ما حكينا. بالنسبة للأنتيبيوتيك لا يجب إعطاء هؤلاء المرضى أنتيبيوتيك بروفيلاكتيك. وبرجع بأكد بليز ما يكون عندنا دائما الشعور بأنه أي مريض قلبي لازم نعطيه أنتيبيوتيك بروفيلاكتيك، ما في داعي. والأنتيبيوتيك إعطائه بشكل عشوائي بيؤدي لحصول مقاومة للمضادات الحيوية. يعني هدول المرضى ما عندهم خطورة لحصول اندوكاردايتس، فما في سبب انه نعطيهم. حتى اللي عندهم بيس ميكرز، يعني مو بس اللي على الأدوية، برضو اللي عندهم بيس ميكرز ما في داعي نعطيهم انتيبيوتيك. بالنسبة للأنستيجيا ممكن استخدام كمية قليلة من المخدر الحاوي على الأدرينالين، يعني ممكن بحد أقصى أمبولتين. بالنسبة للخيوط الأدرينالين لا طبعا لازم الامتناع عنها. بدنا ننتبه بالنسبة للمرضى اللي بيتناولوا حاصرات بيتا بلوكرز انه ما نستخدم المخدر الحاوي على الادرينالين. حكيت هاي النقطة مع امراض نقص التروية. ايضا يجب تجنب اعطاء المخدر الموضعي الحاوي على الادرينالين في حال كان هؤلاء المرضى بيتناولوا الديجوكسين. بالنسبة للانزايتي مهم جدا نحن نعرف انه القلق له تأثيرات سلبية مع هؤلاء المرضى، خاصة المرضى غير المشخصين. لذلك نحن لازم دائما نعمل استجواب مع المرضى مثل ما حكينا، نسألهم عن نوع الاضطراب اللي عندهم، الأدوية المتناولة، وجود بيس ميكرز من عدم وجودها. هي أشياء مهمة. في حال ما قدرنا نوصل لمعلومات من خلال المريض نحن هون بقى بنعمل فحص للعلامات الحيوية. لو لاحظنا نبض سريع أو غير منتظم لازم نتواصل مع الطبيب المختص. لو أعطانا المريض الأجوبة اللي بتكفينا نحن من خلال ما عرفناه من خلال ما ذكرته من المحاضرة الآن لحتى نعرف نحن في أي ليفل من الخطورة، لحتى نعرف شو الأدوية وشو نتعامل مع المريض، ففينا نحن نروح باتجاه المعالجة ونحن يعني إن شاء الله واثقين. بدنا نحاول دائما إنه نزيل أي قلق عند المريض هذا، لأنه القلق تأثيره سلبي، لأنه بطبيعة الحال القلق بيعمل نوع من التسرع في ضربات القلب. فدائما نحاول إنه
نخفض هذا القلق. ممكن الحقيقة أنه نحن نخفف القلق عن هؤلاء المرضى من خلال مجموعة من الإجراءات. نعطي مواعيد قصيرة، يفضل أن تكون صباحا، دائما نختار وضعية مريحة على الكرسي، نعمل تواصل جيد مع المريض قبل ما نبدأ، نحاول نعطيه الثقة، نزرع الثقة فيه، نفحص علامات الحيوية ونطمنه. لا بأس من استخدام الديازيبام قبل ليلة من المعالجة الفاليوم عشان نعمل نوع من التركين. في حال الرغبة في استخدام النيتروز، التركيب بالأكسيد الأزوت، فهذا أمر أيضا ممكن. نحاول نعمل تخدير قوي وجيد، لأنه مثل ما قلنا الشعور بالألم حيزود الشعور بالقلق، وهذا رح يحرض أو ينشط حصول لا نظميات داخل العيادة. أيضا مفيد أنه نحن دائما نفكر بإعطاء مسكنات في حال عملنا عمليات جراحية، لأنه أيضا الألم له تأثير سلبي على مرضى اضطراب النظم. بالنسبة للألرجي ما في عنا أي مشاكل لحصول حساسية مع هؤلاء المرضى. بالنسبة للبليدنج نحن بدنا نعرف أو لازم نعرف أنه المرضى خاصة الاتريال فابريليشن أو مرضى الرجفان الأذيني، هدول المرضى بيتناولوا الوارفرين، لازم يكون معدل INR عندهم 2 ل 3، أو بعض المراجع بتحكي إنه ممكن لحد 3.5. ففي حال بدنا نعمل جراحة بسيطة قلق، ممكن الحقيقة نحن إنه ما نعمل إيقاف للوارفرين أو حتى تعديل في حال كان INR وضعه 2 ل 3. ممكن استخدام وسائل موضوعية لإيقاف النزيف، ممكن حتى نعمل سوتشرينج. يعني هذا الأمر رح نحكي عنه في بحث خاص من خلال مناقشة الأمراض النزفية إن شاء الله. في حال كان INR أكثر من 3.5، هون نحن لازم نتجاوب أو نتواصل مع الطبيب المختص لإيقاف الوارفرين. مثل ما قلنا بالنسبة لوضعية الكرسي دائما نختار وضعية مريحة. بالنسبة للدراجز، المرضى هدول في طائفة منهم حكيت عنها ممكن يتناولوا الديغوكسين. بدنا ننتبه أنه المرضى هدول معرضون لحصول الاختلاط اللي هو الانسمام بالديغوكسين، خاصة لو كانوا هن المرضى عندهم رينال فيلير أو مشاكل على مستوى الثايرويد. لو المريض كان عنده صداع أو كان عنده غثيان، إقياء، دوار، اضطرابات في الرؤية، أو ذكر وهي علامة مهمة إنه عم يشوف الأشياء بلون أصفر أو أخضر، فهي علامة على الانسمام بالديغوكسين، ضروري فورا تحويل المريض للمختص. بدنا ننتبه إنه الأدوية كمان الأخرى اللي بتناولوها هدول المرضى مثل مثلا حكينا عن الفليكاينيد من صوديوم شانل بلوكرز، ممكن يعطي الإحساس بطعم معدني. الكوينيدين أيضا من الكالسيوم شانل بلوكرز المجموعة الأولى، ممكن يشعروا بطعم مر جفاف في الفم، ممكن حتى يحصل نوع من النمش على مستوى الفم، ممكن تزيد عندهم النزوف اللثوية والتقرحات اللثوية. بالنسبة للبيتا بلوكرز ممكن تسبب ظهور آفات تشبه اللايكن بلانس. بالنسبة للشانل بلوكرز بشكل عام ممكن يحصل الدراي ماوث. هاي أمور مهم جدا في حال بيشنت إذا اشتكى نحن نناقش معه الأدوية اللي عم ياخدها، وممكن حتى نوجهه للطلب من طبيبه إذا كان في بدائل ما تسبب هاي الاختلاطات في حال كانت شديدة. بالنسبة للديفايسز نحن قلنا انه فقط السكيلر والإلكتروسيرجري، هدول الاثنين المشرط الكهربائي ما لازم نستخدمهم مع المرضى اللي عندهم بيس ميكرز. دراسات أثبتت انه ما في مشكلة مع اللايت كيور، ما في مشكلة مع الإبيكس لوكيتورز مع هؤلاء المرضى. بالنسبة لأي تجهيزات خاصة ما بنحتاج إلا مع مجموعات عالية الخطورة، مثل ما قلنا ممكن نكتفي فقط بالإجراءات الإسعافية كتصريف قيح أو غيرها، وأعطاء أدوية في حال كان هناك داعي، ودائما تكون تتم في المشفى. بالنسبة للإمرجنسيز إن شاء الله نحكي إن شاء الله نحن في نهاية حديثنا عن أمراض القلب، الإمرجنسي اللي ممكن تحصل في العيادة وطرق تدبيرها مثل سواء توقف القلب وغيره. بتشكر استماعكم. إن شاء الله كانت المحاضرة فيها شيء مفيد وجديد لنا جميعا. أتمنى أيضا العودة لكتابي، أنا عرضت عليه خاصة من خلال القناة. اللي بيحب يقتني الكتاب ممكن يتواصل معي لتزويده بطرق الحصول عليه من خلال الخصم. أتمنى مجددا أنه تدعموني من خلال اللايك، من خلال الاشتراك والمشاركة، نعمل محاضرة على أكبر قدر من الزملاء لتعم الفائدة ونساهم الحقيقة في نشر العلم. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.